السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا لندن حجامة ان كابينغ. مرحبا بكم خونا رابح فيزيوثيرابيست بلوس دو 18 ans d'expérience ما شاء الله. خدم avec l'équipe nationale هنا في الانجليز، خدم avec تايكواندو مع اليو اس ما فيري جود ما شاء الله ما شاء الله. شاكر injury specialist sport massage therapist plus de 12 ans d'expérience. خوتنا لو سوجي تاع اليوم امبورطون بالبزاف خاطرش علاش كاين بزاف لي باسيون يجونا ويك افتر ويك سمانه مو سمانه يقولوا لنا رانا نسوفرو بالسياتيكا نيرف العرق اللاصق. هذا العرق اللاصق هذايا كي نديمونديوهم نقول لهم اسكو فوزاي في دي تيست اسكو دكتور ام ار اي اسكو لو ريزولتا توجور ما كانش ما درناش. بصح كيفاش عرفتوا باللي عرق اللاصق؟ يقول لك على خاطرش عندنا الشوت في رجلينا يحبط حتى رجلينا حتى لتحت. وثاني الناس قالوا لهم عرق اللاصق تسمى doesn't make sense ما تنجمش سونتيفيكمون ما تنجمش بيان سور خاطرش احنا العادات تاعنا يقول لك عرق لاصق او يوجع نقطع نروح ما يديروا لي والو في لونغ تايم تفهم. مع الوقت يصرى لك حوايج واحد اخرين على هذه. مالتك اليوم واش راح نديكوفريو لكم واش راح باغ اكزومبل نقسموا هذا النوليدج بيناتنا نشاركوا كلش بيناتنا. خويا رابح وانا نكسبليكيو لكم كيفاش نجمو تيليمينيو لو مال دوسمون افير دي بتي زيكزارسيس وانتوما بروحكم داويو روحكم باذن الله. ما تكسروش كاع راسكم. خويا رابح بليز اكسبليكي لنا كما نقول لك ليكسبيريونس اللي عندك ولي كور اللي درتهم وكما نقول لك تو لي ساياتيكا كو تافي مع الباسي لي 3 كوز تاع الساياتيكا منين يبداو وين يحطوا. قبل ما نهضروا على هادشي لازم الناس تفهموا شنو هو سياتيك. فاهم في البودي تاعنا في الكور يمان تاعنا عندنا كات سياتيك 4. عندنا زوج يروحوا اليدين لاغوش ودروات وزوج يروحوا لاولين رجليك لاغوش ودروات. هما الخشن كاع يتيك في النيرفس سيستم العصب تاعنا هما الخشن كاع يسمى الفولتاج تاعهم تدي كابل قاصح يسحق الكورون اكثر من الاخرين ومن بعد ذلك يبعثوا للكورون لي نيرف صغار. دونك على هذيك الناس كيكون عندهم مشكل تاع السياتيك يحسوا به لانه الفولتاج تاعو قاصح ونضيف بارتيكو يقول لك عندي شوتين يجوز على الظهرين بعد يهبط الهامسترينغ الكوادريسيبس من اللور ويروح المولي حتى للصبع الصغير. على هذيك الناس تحس به. دونك الناس باش يقول لك عندي سياتيك لازم تفهم علاش عندك السياتيك قبل. السياتيك ما يجيش وحده هكذاك فهمت الوجع هذاك السيمبتومز تاعو سواء عندك لومبار لا كونفاتيبرال تاعك من التحت L5 L4 L3 عندهم مشكل تاع الديسك تسمى هو شو يهضر لك لي 5 امبراز اللي جاي تحتها في لا كونفاتيبرال في الوسط يا ان ليكيد كاين ليكيد. الا عندك ديسك بروبليم تاع دو ديسك حب يقول يا ليكيد شغل الزيت هذاك يخرج يقيس لو سياتيك ويفيبريه يقيس العرق الخشين باللغه ويبدا يطلق له في ليزيتانسال يطلق الشوتينغ باين هذاك فهم. هذه حاجه وحده اسمها هذيك باش نعرفوها لازم نديرو سكانر. لازم الام ار اي لازم تروح تجيب ام ار اي تدخل في هذيك القبر هذاك 40 مينوت وكي تخرج يعطوا لك بسيفيسيك حتى هو يدخلوا لداخل هذيك الام ار اي سي امبورطون. لو دوزيام دو شوز سياتيك اوتوماتيكمون يجوز على لي هونش فاهم. هذه زعما العظمه تاع الرجل الفيمر فاهم. وهذه هي الهيب وهنا كاين الهيب كاين هذيك العظمه الكبيره دونك يجوز ملتم. دونك كي تمشي تعبز عليه يوجع ثاني تبعث لك شوتينغ باين اسمها ذيس از السكند وان. يقول لي هونش بروبليم دي هونش هو اللي راهو يعبص في العظمه تاع الفيموريس وحاجه تروازيام سنا موسكل. عندنا موسكل صغير في ليفاس تاعنا في ليفاس حب يقول هنا في الجلوتوس كاين 3 كاين الجلوتوس الفوقاني ومن بعد يجي الميجر ومن بعد يجي المينوس تحتهم من تحت مع العظمه هذيك تاع البيرفيس تحتهم كاين ان موسك يجي هكذا يحكم لا كولون من الكوكسيس ويحبط ديريكتومون صغير هو هكذا بصح خدمته فيري كيما نقول لك امبورطون بزاف. ومن اللور مع العظمه يجوز لو ساياتيكا في العرق اللاصق يجوز تحته من اللور مخبي هو يجوز من اللور. تما هذاك الموسك
كي يكون سبازم كي يكون يابس ولا يكون انفلاماسيون فيه يعبز على العرق. يعبس على العرق ويمد لك شوتينغ باين. هذا كي يعبز على العرق تماك لو مال يحبط حتى لتحت. قلت لي سيتي ضربك يحبط وبعيد شهر ما تجيش كاع تبوجي تباراليزا تولي انكيليبر تولي باغ ما تجيش توقف تولي ما تجيش تحبط ظهرك ما تجيش تطلع ظهرك ما تكونتروليش الموسك تاعك. امبوسيبل تكونترولي هذاك الموسك صغيور اللي عيطوا له لتحت الفورمس من تحت هذاك يا بوكو ديكزارسيس بور سولاجي. وحنايا كاين بزاف اللي ما يعرفولوش هذاك لو موسك على خاطر شو علاش ما يعطولوش اهميه. هما تمتم يقول لك سي لو اونبار سي لي ميسكولار تاع لا كولون ولا يقول لك سا البوفيس بصح لو موسك هذاك مقوت اللي مخبي ما يخدموش بزاف على خاطر سي دور. هذه الدكتور تروح انت للطبيب جينيراليست يعطيك انتي فالماتوار ديريكتومون. وحنايا الكور تاعنا كيما هضرنا في لي فيديو مع الاول كاع يعطيك لانفلاماسيون elle fait partir de كيما نقول guérir باش تتحسن. يفو ليسي الكور انفلامي. هذاك وحده يعرف يحبط. هذا خاطر is part of healing. Inflammation is part of healing. نهضروا على كام مسكيلار و تو سكي سوفت تيشو باش ما نخلطوش بين انفلاماسيون دورغان ولا الاخر. دونك الا كاين انفلاماسيون مسكيلار و بيان نيرف is part of healing. الكور تاعك راهو يداوي في روحو تم يطلق سخانه انفلاماسيون. حنا لو كان نضربو انفلاماتوار نحبسوا هذاك البروغرام اللي يدير فيه الكور تاعنا نشكلوا على الكاشيات بزاف وتقعد هكذاك وتقعد هكذاك تسمى ما تبراش. والحمد لله مع رباح وانا تسمى درنا بزاف لي زيتود سوبيريور ودخلنا بزاف في كما نقول لك لو نيفو ميسكولير لو نيفو نيرف ولو نيفو ريفلكسولوجي دخلنا تسمى قرينا بزاف الحمد لله. دوكا مع رباح راح يوري لكم 2 3 اكزرسيس كيفاش vous enlevez la douleur بالعقل. نيبورت واحد ينجم يديرها ميم عجوزه من يماكم من خدكم من خوكم من باباكم اللي يقول لكم عندي ظهري يوجع ولا باغ اكزومبل لي فاس تاعو يوجعوا ويحبط له مال. On va utiliser quelques exercices باش باذن الله لي موسك اللي راهم هنا في الجلوتيس ويحبط له سافا لي سولاجي. خاوتنا تبعونا مرحبا بكم خويا رباح في البنك. برومي اكزرسيس فازي. قبل ما نبداو برك واحد اللي يسوفري سياتيك ما نقولوش بلوكاج تاع لا كولون فيرتيبرال سياتيك ابداو بسخانه فهم سخانه بور سولاجي النيرف. سخانه سيتادير اللي عنده هذاك باغ اكزومبل اللي عنده الباف طوال اللي في الصال دو بان عندهم لا بينوار طويله 2 fois 3 fois par semaine عمروها بالماء سخون ودخلوا داخل. هذه باش تسولاجي الميسكل والنيرف 20 minutes au moins 20 minutes 3 fois par semaine. خاطر علاش العرق اللاصق حاجه اللي يحبها ويموت عليها السخانه. الحمام حاجه اللي يكرهها هو البرد. الحمام باغ اكزومبل واحد ينجم يروح للسونا ولا ستيم روم ولا الحمام غير روحوا وكي تروحوا لتماك سي لوكازيون كيفاش لازم تيتيليزيو هاد لي زيكزارسيس بوغ ايدي لو موسكل اللي راهم مزير بهذيك السخانه ولي زيتيرمون يبدا يتحل اون فوا كي يتحل ينحي لا بريسيون اللي حاطه على البروفيس يطلق العرق يطلقو يولي هذا وحده وهذا وحده وفي الوسط يا لو فيد وكي يكون لو فيد الانسان يستراح باذن الله. خويا رباح اتكسر. بون بروميير اكزرسيس توجور كيفاش تعرفوا بلي السياتيكا هذايا راهو جاكم باغ اكزومبل من الجلوتوس ولا جاكم من الديسكس ولا جاكم باغ اكزومبل من البوفيس. اولتها ترقدوهم ديريكتومون سي فريمون فاسيل. طلعوها لهنايا 90 دوغري تحبسوا له الهيبس لهنا وتبداو تحبطوا دوسمون ما كاش ما نقولوا زيتيرمون تحبطوا دوسمون قد ما راكم تحبطوا. واش رانا نديرو انا مع الجلوت هذاك رانا نحلو فيه غير بالعقل هذا واحد. ومن بعد داك لو دوزيام اكزرسيس دوسمون طلعوا لو جونو لهنايا بيان 60 دوغري. لو ميم اكزرسيس يطلع ل 90 دوغري توجور لا بالونس 90 دوغري هنايا وتحبوا بالكور تاعكم حكموا هنايا لا بالونس هذا ما يزيدش يبوجي الكور تاعو وراكو ها 10 سكوند 15 سكوند عاودوا تبقوا عاودوا حبطوا 10 15 سكوند
وهو اون ميم طون اللي عنده العقل لاصق هنا مع البيرفيس راهو يتحل. وقد ما يتحل قد ما هو راه توجع، ماشي حب يقول راهي تتوجع حب يقول تخلوه يروح، لا قد ما راهي تتوجع قد ما لو ميسكل راهو بدا يتحل ها، قد ما تحلو قد ما يبدا يتحل. هاد ما عمركم ما تخافوا. تروازيام زيكزارسيس واش ديروا؟ تروازيام زيكزارسيس تحطوهم في زوج، طلعوا له هاديه وتبداو تحبطوا. عندكم لو نيفو اللي يحبط من البيرفيس باش يحبط الهامسترينغ لو كاتريام. نابورت واحد يجي يديرها، نابورت واحد تخدموهم غير بالعقل. ومن بعد هذيك لاتيرال لانتيريور، هنا تحسوا كيفاش الجلوت راهو يتحل باذن الله. 4 اكزرسيس هكذا ما تنجموش تروحوا بلوس غوشي دروات، توجور فو ترافايي سور غوشي دروات غوشي دروات غوشي دروات. خويا رابح واش تزيد لهم؟ واحد اللي ما عندوش باش يعاون شي واحد يعاونو ولا بيان سور. طب ما كاش مشكل كاع هذيك تنجم دير كاع لي زيكزارسيس وحدك، راك فاهم؟ يفو جوست تاتخ كرياتيف كيما نقولوا. مالاتيك هادوك لي زيكزارسيس كيفاش درناهم راكم تبعتونا. دوكا واش نزيدو لو 4 اكزرسيس ان شاء الله. كيفاش خويا رابح؟ طلع لي تشوف الجنو. هادي تنجمو ديروها نتوما قاعدين، ماشي توجور راقدين، توجور قاعدين. تحكموا هذا 90 دوغري اون ميم طون، تحبطوا بالعقل بوغ افوار البيرفورمانس يخدم. وهذه كلين للقدام. قد ما تحبط هذه وقد ما تكليني قد ما تحسوا هنايا راهو يتحل اوتوماتيكمون يتحل. كي درتو لا دروات نقولوا 4 فوا 15 سكوند 20 سكوند، عاودوا بدلوا رجل الاخر. خاطرش علاش يفو توجور ترافايي لي دو. لا بيان سور جامي تخدموا كوتي وتنساو كوتي، توجور لي دو كوتي. تحكموها 90 دوغري وتليني. وهذه توجور سيحبطوها لتحت. قد ما تحبطوها قد ما ديروا قد ما راكم تعاونوا البيرفورمانس وراكم تعلموا هنايا لا اون با. اون فوا ديروهم باذن الله وزيدوا لها سخانه تاع الباث، اي حاجه سخونه الحمام. وهاد لي زيكزارسيس يفو توجور لي فير او موان تو لي جور. بيان سور تو لي جور ماشي نقولوا نهار بالنهار ولا. لازم اللي عنده بروبليم تاع سياتيك لازم يديرهم كل يوم وباذن الله تبرع. شنو واش نديرو باذن الله مع خونا رابح وانا chaque semaine inchallah on va faire des vidéos, on va couvrir toute la science اللي راهي في الكورت هيومان تاعنا. كيما نقولوا لا بروشين ان شاء الله ايبيزود ولا دوطخ ايبيزود ولا حاجه نخدموا باغ اكزومبل سور لو شولدرز. الناس اللي تسوفري من ظهرها من الفوق من شوي بازيوس يقول لك عندي لو نيك بروبليم وعلاش السيرفيكو تاعي تطلع تحبط توجور جي دو مال هنا. نكاموفليو لكم ان شاء الله لو كود لي تينيس البو وعلاش الناس توجور عندهم لو مال هنايا. نكاموفليو لكم ان شاء الله لو جونو وعلاش الناس راهي تسوفري من الجونو وعلاش تسوفري باغ اكزومبل من رجليهم من تحت من لو بيي. وثانيك اون ميم طون نزيدو لكم ان شاء الله معلومات باغ اكزومبل لا بيسين لو سبور الماكله الدايت واش لازم تاكل واش لازم ما تاكلش. ثالثا لا طونسيون تاعكم اسكو لو سيستوليك طالع اسكو لو دياستوليك حابط اسكو لو بولس تاع القلب طالع اسكو حابط. ميم نتوما ما في لي كومون ابعتوا دي كيستيون واش حبيتوا لي كيستيون ابعتوا. اون لو طون باذن الله وان شاء الله بربي نسيو نجيبوا لو طون ماكسيموم ونشاريو كامل لي زانفورماسيون. نتوما باذن الله تبراو حنا باذن الله رانا نعلموا والدعاء وخلاص. خويا رابح انا ما كان المهم واحد اللي يصرى عنده مشكل وما قدرش يدير كاع لي زيكزارسيس يجي يزورنا ان شاء الله وعيطوا لشاكر ولا بعثوا له دي ميساج كما قال لكم اللي راهو يونطريني وراهو كما نقولوا فيت ويسحق بروغريسي ولا يقول لنا واش حاب نبعثوا له بروغرام ان شاء الله برنامج كاع هيتيك. هذا واش نقدر نقول لهم وان شاء الله يجيب الخير. امين. وهذا لو كور هيومان هذا لو كور هيومان باذن الله نسيو نتعاونوا كامل كيما رانا ونسيبو دي ريزولتا. بوركوا يا لو مال وعلاش انا نسوفري وعلاش راكو باغ اكزومبل بالبين ما لازمش تكونوا بلو مال ما لازمش على خاطرش لو كور هذا عندنا لي اونتي كور لداخل وعندنا لي غلوبول روج وعندنا البلازما وعندنا البليتلات. ربي خلقنا لداخل كلش اكيليبري. برك حنايا برك مع الماكله ومع السبور ومع الرقاد ومع البرد انفايرمنت مع كلش الكور راهو كما نقول لك يتكمش الكور راهو يمرض بلا مرض راهو يمرض لا مرض. خليوها لهم في سوجي واحد اخر نفهموهم بيان كيفاش الكور راهو كما نقول لك
في حرب كل ثانيه، راهو في حرب داخل. خلوها الفيديو الجاي. خوتنا لندن حجامه من لندن، سلام خويا رباح، شاكر، السلام عليكم. سلام.